عندي فيات، عندي فيات جديده. يعطيك الصحه. هذه City Plus. وسموك فهد. عطاونا 300، 300 ماشيه 3000، 3000. نظيفة كلش. جديده maison، من la maison عندي طول، وركبت لها قرعه غاز عاديه. وده مخرجها؟ انا شريناها ب 14، 314. 314. 314. نجمو نقولوا السوق راجع. السوق تاعها من الفيات شويه مش مليح، كي خرجت هذه جيلي والشيري هذه. رقدها. رقدها شويه، كان حكم فيها واحد اليامات السوق هكا، ودركا شويه رقدت. رجعت على سوم la maison. رجعت سوق la maison. يعني شغل خش عليها 2024، خرجوا شغل دي 2023، شغل تعرف 24 23 عام يقول لك نربع عام، هذه هي. وانت واش طالب فيه؟ مازال شويه، ولا مازال شويه. صار شويه تذبذب. اه شويه تذبذب في الاسعار. انت شراها la maison ب 314 وتدخلها للسوق يعطيوك 300. هو في المعقول، يعني كي نجيو نشوفوا المعقول، السياره كي تخرج من la maison يعني مش راح تطلع بسوم اكثر من la maison. عبالي عبالي. دركا المشكله هنا، دركا احنا الواقع يقول كيما هذا هو الواقع، عطاوك 300 خرجتها ب 14، هذا هو الواقع. يعني هذه هي سومتها normalement. انا كون يزيدوني شويه وكون بيع، هذا هو الواقع. ما impossible توصل 14 كما عطاوك، كما شريتها ما كانش منها، خاطر هو يروح يجيب واحد جديد.